بسم الله الرحمن الرحيم دوان قام قلبي هو بدا بركاني خطا ورا بدا مد بركا علمي جباد دغنا لي يا برسيسا ديني يا خراب سو علمي مركز قباني جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركز نور الاسلامي دوان قام قلبي هو بدا بركاني خطا ورا بدا مد بركا علمي جباد دغنا لي يا برسيسا ديني يا خرام سو علمي مركز قباني جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركز نور الاسلامي جلك بإرقاتو بسم الله قردا فرطودا نفتاتي اسين بندا مكا ربي خيا دهيتين دبدا ركيتش قدتين الرتر كام فدا الحمد لله يوم سنفار فدا يا رحمن كو غاري عن ستين اركدا صداتي نافكني أكان سخجلو خراها قادمي جنة كان دالو خرا نبيف صاحبان دي من خرا جالا الرب سموتي رحمة خيب الله نتاسي ستيسو تنيو الله ساني جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي سلام عليكم جلنكو أبولا خانتكا في قدا تهنديرا دلا لميتي جكالي تنكيسا في ألا سيهاقي سلفته سلام تنجاللا جرخنو دفني برچايا مركزا خربين القاسي انو قد يبسا يو اتبايته سنجما في كوسان دلمان نمقا ربين خايو إسا نمدين قبته ربين ورقيسا الرواهين فدي ودو قمتشيسا برسيسا خو غاري هيو خو قميسا أستاذ زبير محمد خنقم نفكيسا خم مركز الران المي جرم بياب رامسا إفا إسلاماتي مركزني لقيسي قرآن فديسا سني أرقد تغيسا ولا لا في صداس نمر بالليسا قريتش قلبيتي يومو قرآنني وراب الدخوتو تكافي قداني جبادو قنالي يا برسيسا علمي جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي دوان قام قلبي هو بدا فرقاني خطا ورا بدا مد بركا علمي جبادو قنالي يا برسيسا ديني يا خراب سو علمي مركز قبالي جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي إفا إسلاماتي مركزني لقيسي قرآن فديسا سني أرقد تخيسا ولا لا في صداس نمر بالليسا قريتش قلبيتي يوم قرآنني جبادو قنالي يا برسيسا علمي جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي يا جايا قرانا تربي نور جيسي أبل ما اسلاما سيتون برسيسي إبي ولا لما سين الرافة جيسي برسيسا مركزا خن إفا إسلاما أستاذ زبير محمد جامي يا ماما أستاذ زبير محمد جامي يا ماما قوت علمي رابسو جتشوران بيكما يودرانهم بيني خطو بري أما أستاذ زبير يجون قوت كتخما جبادو سين جنة برتنتي علما حاسد آفستينتي هندسي قدما قمدي جرادو أرقدت نعما يا ماتي مركزا إسنين جالدا وبصافي جاللا نعمي دين بردا إسنين دامبانا خنك سافلاتي مركز نور الإسلام داوتي سموتي ديانا سمودا صورة لبوداتي أستاذ خوجتشون أغرتو إجاتي يرو ركو فاري هندنا ببسيتي هلكني في قياس تائنا برسيسي جزانك هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي يا ماتي مركزا إسنين جالدا وبصافي جاللا علمي دين بردا إسن هندام بانا خنك سافلاتي مركزني نور الإسلام داوتي سموتي ديانا سمودا صورة لبوداتي أستاذ خوجتشون أغرتو إجاتي يرو ركو فاري هندنا ببسيتي هلكني في قياس تائنا برسيسي جزانك هاتأو فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي دوان قام قلبي هو بدا فرقاني
خوتا ورابدا مد بركا علمي جبادو قنالي يا برسيسا ديني يا خراب سو علمي مركز قباني جزانك هاتو فردوسي رحماني يا برسيسا مركز نور الإسلامي يا خراب سو علمي مركز قباني جزانك هاتو فردوسي رحماني يا برسيسا مركز نور الإسلامي أنا دفون جاء يا أرجي وانكينيا بكنو فرقت برلقم مچونتينيا بكيوها جيسو برقم مچونتينيا داندي سر دقا قبن فكينيا أمير رنكينيا في خورين مركزاتيس قمدا هندنو ماتين مركزاتيس ورين دين لبجتشا أبولاتاتنيس مركز الراوجين علمي برتنيس كلها قمچودا أفساني قتنيس كونغراتو نيشين هم دمت خيسانيس قمدا أرقدا ميوان چرايتني يا أستاذ زبيري بايه غلطومي جبادو سين جنة فردرون نوف ديمني سينان ججيرمني لفنوف كيساني جزان كي هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي يا أستاذ زبيري بايه غلطومي جبادو سين جنة فردرون نوف ديمي سينان ججيرمني لفنوف كيساني جزان كي هاته فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي ما شاء الله جاء خنتكا في قدا ربنا فقيسو بدا في حاسدا يا أرجي وانكنيا قمدا جبادا أستاذان قدابدن أتوبا قدرا واللالا فوتني نقبا بايدا نفتاتي قمچون تيساني قلبينا مفودا حال مركزاتي برطون نساتي زرجي سمي خيسا نمفكاتني بايدا مطلا حال أميراتيس خورين السنوما نما قمچيفتي يا أبولي وانكو أكم نابجرتني أرجي ومركزا نور الإسلامي دوان كاماب قلبي هو بدا بركاني خوتا ورابدا مد بركا علمي جبادو قنالي يا برسيسا ديني يا خراب سو علمي مركز قباني جزان كي هاتو فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي نما جبا وجين خوال سبرسيسا أمير مركزا خوتو سيفير امسا قوتت رقادا تنداب دي مركزا سميرا محمدي برهاتي مركزا حالي سيتنا نمرا سقرا يوم يوهن آرتو إسين مرا مركز الرامباتو أكنا مبرا جبادو سين جنة أختي تنيا قالي كنا لينوف جميل فولدرا أتالي جبادو سين جنة أختي تنيا قالي قلان لينوف جميل فولدرا أتالي قلان لينوف جميل فولدرا أتالي أمير لما فا أسانتي نسرو جتشورا ياممتي تندقلي تاتي وجينو تبديتي يرو ركو فاري اتي أبستيتي ركو شبخاتي ركو مديامي دا هند أبستيتي بلا فيدي بودا سند دقتيتي خوتاها برنو جتي أولكاتيتي برطوني هندو فكي سمياتي خوتاني برنا جان هندي سالي أرجي ومركزا نور الإسلامي خوتاها برنو جان هندي سالي أرجي ومركزا نور الإسلامي دوان كاماب قلبي هو بدا بركاني خوتا ورابدا مد بركا علمي جبادو قنالي يا برسيسا ديني يا خراب سو علمي مركز قباني جزان كي هاتو فردوسي رحماني يا برسيسا مركزا نور الإسلامي يا أبولي وانكو خنكي سافلاتي إسنون دامبانا ماتين مركزاتي جيرون دنيا دا غرغر نما بافتي أنا فبا برا أفتين نما بافتي خمبرا سباسوس چرا جرينياتي جبادو بافتوكو إجاول غراتي نمو أفي غدا بكا جرتانيتي نمو أفي غدا بكا جرتانيتي دين إسلام براتشو جبيسا هندومتي أرجي ومركزا دين الإسلامي